حجمجومه حجمجومه حجمجومه. عبره عبره 250 صلحوا كان يرجع الباريس. متخرجين هنا هنا اشتري شيبس من هذا، طلعت الوحدة ب1000. شو مش انا بعدي طالع تقريبا قاعد اسوق، لك لك لك، كان طبيت بالسيارة. ما يعرف يسوق. بارك الله فيك حبيبي. الله طبعنا بالصفر بالقران دعمنا. طبعا سومه طلع قبلي. اليوم مسح القمر نظارات، كاميرات، شغلات عادي، اي شيء صح؟ اي كاميرا. وهسه كملنا ان شاء الله التصوير، وان شاء الله تعجبكم الفكرة. وهسه رايحين انا وسومه المنصور، وراها نروح المكان من هناك، بعدين نرجع نرجع للعبة. ونروح للعبه، وراها نرجع، وراها اقرا وراها. مع السلامة. يلا رايحين، انطلق. هسه راكبين بالبطحه، هاي بطحه مو دراجة. معنا سومه؟ لا والله هاي تقدر توكل ترى. درجات. حلوة النظارات الجديده، حلوة؟ حلوة النظارات الجديدة. يلا دا عبره عبره. شنو بطحيه؟ بدل كفرات جديدة على الخير. بدل كفرات جديدة على الخير. نظارات جديدة، شنو طقينا يابا نظارات وكفرات. بس شنو؟ من اليوتيوب استفادوا اللامبرجيني وهاي، احنا استفادينا هاي بالاقساط. ما هو من هذا باح الواحد 100000 850 صلحه كان يرجع عياله. طلعت حبيبي، طلع تصليح ببلاش. ولا ما يقولون ارباح اليوتيوب لامبرجيني مدري شنو نستلم مدري. لا انا ارباح اليوتيوب جمعتي صارت 50000. حزمزومه حزمزومه حزمزومه. قوية قوية. حزمزومه هسه بزرزور هنا. الدراجة العالمية. هي الدخوليه مال شو اسمه واحد يدفع عليه. الدخوليه تدفع. معنا سومه. هسه طبقنا السيارة مال سومه ورايحين الباريس. هذول متخرجين جدد وجايين يحتفلون. تعال بس تعال. اخذنا فره، وهسه ان شاء الله حنطلع شوي. يعني تعرفون وقت ثمين، احنا نص ساعة ونطلع، ورانا مونتاج، ورانا لعبه، ورانا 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 ورانا. اشتري شيبس من هذا، شيبس وشيبس اشتري شيبس وشيبس هذا خبزه. ابي اشتري وحده. اشتري شيبس. طلعت الوحدة ب1000، شو ما بس 500 ولا طيب نص واحدة. انا بعدي طالع تقريبا قاعد اسوق بالدراجه، شو ما قاعد انقلب انقلب. شنو تاكله؟ لا ها شوفه ها شوفه ها شوفه ها شوفه. لك لك لك، كان طبيت بالسيارة يا الله، انها الحرية. ابو المرور الجاره يشيلنا. وين واقف؟ خلنا نعبر السيطرة. بالقران ما يعرف يسوق. خبر بيه راح يدعمني. حبيبي. بالقران راح يدعمني. نطلع منه؟ اي قوة. ترى شايخ بس بطحات، ما اسوق دراجات. الله اكبر. طريق بطلات امنية، بارك الله فيك حبيبي. الله بالقران اي واحد يقرب منه يطفر. لا طفر. طبعنا بالصفر. الله اكبر. 40. بالقران دعمنا بالقوة، طلع علي منها دعم لك واحد ابو ماطور بلشت. انا ما عليه، هو صفح. قلت ربك لما دعمت عمار صفح والله. الله يا هلا، دير بالك تحت طريق حبيبي، بارك الله فيك. خالي تحت طريق، بارك الله فيك. والله تحت طريق. طبعا سومه طلع قبلي واستوى، يلا وصل. اليوم مسح القموله، قد مسح القموله. معانا فزنا فزنا 2 3. عليهم بالمدينة يقول تابعوني. عليهم. ايش قد سحلتوا؟ منو فزنا 10. ويا من فزنا عليهم 4-0 والله. بطولة مال صعدنا نهائي. صعدنا نهائي. صعدنا نهائي. بيتهم بالمدينة يقول متابعه، صار قد متابعه. هذا عندنا فاروق بنادي الصوفي، بنادي الصوفي. للنهائي. نظارات حصلت هديه، نظارات حلوة؟ كيف مالتي؟ لا هاي معصوم. محل ما دز لي هديه. عمار. محل ما دز لي هديه. ايش كم مرة قلت لكم دزوا لنا هدايا؟ عندنا صندوق. تعال سومه. شرفك احنا مو نقول تدزون هدايا؟ اي والله هم يقولون شلون ندز لكم هدايا؟ سوينا هذا على البريد. box، box. صندوق سوينا، فاي واحد يريد خلي هاي، تريدون هدايا عادي، كاميرات، شغلات عادي، اي شيء يدز، صح؟ يدز كاميرا. عادي يعني ساعة والله ماركة. عادي، أي شيء يعني. مناظر يعجبكم؟ ماركة، اي دزوا. شيء عادي. نتقبل والله، يعني ما نخجل عادي. شكرا.